مدغشقر. بينما تغيب الشمس خلف أفق المحيط الهندي وتضفي أشعتها الذهبية لمسات سحرية على الغابات الكثيفة والشواطئ البكر، تبدأ رحلة مشوقة في قلب جزيرة مدغشقر الساحرة. مدغشقر، الجزيرة التي انفصلت عن القارة الإفريقية منذ ملايين السنين، احتفظت بسر دفين من التنوع البيولوجي الفريد والتقاليد العريقة. هنا، حيث تنمو أشجار الباوباب الضخمة وتتجول الليمورات بخفة بين الأغصان، يتكشف عالم من العجائب الطبيعية والثقافية. في هذا الوثائقي، سنغوص في أعماق هذه الجزيرة الغامضة لنكتشف أسرارها المخفية. سنرحل مع الليمورات عبر الأدغال الكثيفة، ونسبح مع أسماك القرش في المياه الزرقاء الصافية، ونستمع إلى حكايات الأجداد التي تروى حول النيران الليلية. سنشهد تناغم الإنسان والطبيعة في أبهى صوره، وسنكتشف كيف تتحدى مدغشقر الزمن لتظل محافظة على كنوزها الثمينة. استعدوا لرحلة لا تنسى، حيث الطبيعة العذراء تلتقي بثقافة غنية وثرية في أرض تأسر القلوب وتثير الخيال. هذه هي مدغشقر، الجزيرة التي لا تشبه أي مكان آخر على وجه الأرض. مدغشقر رابع أكبر جزيرة في العالم، قبالة الساحل الجنوبي الشرقي لأفريقيا في المحيط الهندي. تتميز بتنوعها البيولوجي الفريد وثقافتها الغنية، مما يجعلها واحدة من أكثر الوجهات السياحية إثارة في العالم. الموقع والجغرافيا: مدغشقر جزيرة كبيرة تمتد على طول 1600 كيلومتر من الشمال إلى الجنوب، وتبلغ مساحتها حوالي 587,041 كيلومتر مربع. تحيط بها المياه الزرقاء الصافية للمحيط الهندي، وتتنوع تضاريسها من الشواطئ الرملية إلى الغابات المطيرة الكثيفة والجبال الشاهقة. المناخ: تتمتع مدغشقر بمناخ استوائي مع تباين في الطقس عبر مناطقها المختلفة. تشهد المناطق الساحلية درجات حرارة دافئة على مدار العام، بينما تتميز المرتفعات الوسطى بمناخ أكثر اعتدالاً. يمتد موسم الأمطار من نوفمبر إلى أبريل، حيث تكون الأمطار غزيرة في معظم أنحاء الجزيرة. التنوع البيولوجي: تعتبر مدغشقر موطناً لنحو 5% من النباتات والحيوانات في العالم، والتي لا يوجد معظمها في أي مكان آخر. من بين أشهر الحيوانات الفريدة في مدغشقر حيوان الليمور، والزواحف المميزة مثل حرباء مدغشقر. الغابات المطيرة مثل غابة أنداسيبي توفر ملاذاً لهذه الأنواع الفريدة، وتعتبر وجهة رئيسية لمحبي الطبيعة. الثقافة والتراث: الثقافة الملغاشية مزيج فريد من التأثيرات الأفريقية والآسيوية والعربية. تتنوع اللغات والعادات والتقاليد بين المجموعات العرقية المختلفة في الجزيرة. الموسيقى والرقصات التقليدية مثل رقصة هيراغاسي تلعب دوراً مهماً في الاحتفالات المحلية. التاريخ: تاريخ مدغشقر غني ومعقد، مع وجود تأثيرات من المستوطنين الأوائل والتجار العرب والمستعمرين الأوروبيين. أصبحت مدغشقر مستعمرة فرنسية في أواخر القرن التاسع عشر، ونالت استقلالها في عام 1960. اليوم تتمتع بتراث غني يعكس هذا المزيج التاريخي. نظام الحكم في مدغشقر: مدغشقر جمهورية ديمقراطية بنظام شبه رئاسي. يتم انتخاب الرئيس الذي يعد رأس الدولة عبر انتخابات شعبية لفترة رئاسية تمتد ل5 أعوام. رئيس الوزراء الذي يعينه الرئيس يرأس الحكومة ويقوم بتنسيق الأنشطة الحكومية. البرلمان يتكون من مجلسين: مجلس الشيوخ، الأعضاء يتم انتخابهم من قبل المجالس الإقليمية والمحلية ومن قبل الرئيس. مجلس النواب، الأعضاء ينتخبون مباشرة من قبل الشعب لفترة تمتد ل5 أعوام. السكان: التعداد السكاني، يقدر عدد سكان مدغشقر بحوالي 28 مليون نسمة. التنوع العرقي: يتألف سكان مدغشقر من حوالي 18 مجموعة عرقية رئيسية، تتصدرها مجموعة المالاجاش. هذه المجموعات تعكس مزيجاً من الأصول الأفريقية والآسيوية. اللغات: اللغة الرسمية المالاجاشية والفرنسية. الإنجليزية تستخدم في بعض المجالات الرسمية والتعليم. المالاجاشية تتفرع إلى لهجات محلية متنوعة تعكس التنوع الثقافي والعرقي في البلاد. الديانات: غالبية السكان يعتنقون المسيحية، الكاثوليكية والبروتستانتية. هناك نسبة من السكان يتبعون المعتقدات التقليدية، بالإضافة إلى وجود أقلية مسلمة. الثقافة والتقاليد: الثقافة في مدغشقر مزيج فريد من التقاليد الأفريقية والآسيوية.
الفنون التقليدية مثل الرقص والموسيقى لها دور كبير في الاقتصاد. يعتمد اقتصاد مدغشقر بشكل كبير على الزراعة، حيث تعتبر الجزيرة منتجا رئيسيا للفانيليا والبن والقرنفل. السياحة تلعب أيضا دورا مهما في الاقتصاد، حيث تجذب المناظر الطبيعية الخلابة والحياة البرية الفريدة الزوار من جميع أنحاء العالم. التحديات: تواجه مدغشقر تحديات عديدة تشمل الفقر والتدهور البيئي ونقص البنية التحتية. إزالة الغابات تهدد التنوع البيولوجي الفريد في الجزيرة، بينما يمثل التغير المناخي خطرا كبيرا على الأنظمة البيئية والموارد الطبيعية. أهم مدن مدغشقر طانا، والمعروفة رسمياً باسم أنتاناناريفو، هي عاصمة مدغشقر وأكبر مدنها. تقع في وسط البلاد على ارتفاع حوالي 1280 متر فوق مستوى سطح البحر. تأسست في أوائل القرن ال17، وأصبحت منذ ذلك الحين مركزاً ثقافياً واقتصادياً وسياسياً رئيسياً في مدغشقر. الموقع والجغرافيا: تقع أنتاناناريفو في هضبة مرتفعة في الجزء الأوسط من جزيرة مدغشقر. المدينة محاطة بالتلال، مما يمنحها مناظر طبيعية خلابة وتضاريس متنوعة. المناخ: تتمتع أنتاناناريفو بمناخ معتدل نسبياً بسبب ارتفاعها. تكون درجات الحرارة لطيفة على مدار السنة، حيث تتراوح بين 15 و 25 درجة مئوية. التاريخ والنشأة: تأسست المدينة في أوائل القرن ال17 من قبل الملك أندريانغاكا، الذي جعلها عاصمة مملكة إيميرينا. لعبت أنتاناناريفو دوراً هاماً في تاريخ مدغشقر، خاصة خلال فترة الحكم الاستعماري الفرنسي من 1897 إلى 1960. بعد الاستقلال، أصبحت أنتاناناريفو العاصمة الرسمية لمدغشقر. السكان: عدد سكان أنتاناناريفو يزيد عن 1.5 مليون نسمة، مما يجعلها المدينة الأكثر كثافة سكانية في مدغشقر. المدينة متنوعة عرقياً وثقافياً، مع غالبية السكان من مجموعة المالاجاش. الاقتصاد: تعتبر طانا المركز الاقتصادي الرئيسي في مدغشقر. الأنشطة الاقتصادية تشمل التجارة والصناعة والخدمات. المدينة تضم العديد من الأسواق التقليدية والمراكز التجارية الحديثة. الثقافة والتراث: أنتاناناريفو غنية بالتراث الثقافي والتاريخي. البنية التحتية: تحتوي أنتاناناريفو على شبكة من الطرق والمواصلات العامة، بما في ذلك الحافلات وسيارات الأجرة. المدينة تضم أيضا مطار إيفاتو الدولي الذي يربطها بالعالم الخارجي. هناك عدد من المستشفيات والمراكز الصحية والمدارس والجامعات التي تخدم السكان. التحديات: تواجه طانا تحديات تشمل الفقر والازدحام السكاني ونقص البنية التحتية. التلوث والنفايات الحضرية تمثل أيضا مشكلة كبيرة. تسعى الحكومة والمجتمع المدني إلى معالجة هذه القضايا من خلال مشاريع التنمية المستدامة وتحسين الخدمات الأساسية. المعالم الرئيسية: قصر الملكة روفا يقع على تل يطل على المدينة ويعد رمزا تاريخيا وثقافيا هاما. كاتدرائية أندوهالو واحدة من أقدم الكنائس في المدينة. سوق تسينغايرانو سوق ضخم يقدم مجموعة متنوعة من المنتجات التقليدية والمحلية. حديقة تسيمبازاها منطقة ترفيهية توفر مناظر طبيعية جميلة ومسارات للمشي. الثقافة والحياة الليلية: أنتاناناريفو تتمتع بمشهد ثقافي حيوي مع العديد من المسارح وصالات العرض الفنية. الحياة الليلية في المدينة نشطة، مع العديد من المطاعم والمقاهي والنوادي الليلية التي تقدم تجربة فريدة للزوار والسكان المحليين. توماسينا، والمعروفة أيضاً بتواماسينا، هي واحدة من أبرز المدن في مدغشقر وتقع على الساحل الشرقي للجزيرة. تعتبر المدينة ميناء رئيسياً ومركزاً اقتصادياً هاماً، حيث تلعب دوراً محورياً في التجارة البحرية للبلاد. الموقع والجغرافيا: توماسينا تقع على الساحل الشرقي لمدغشقر وتطل على المحيط الهندي. موقعها الاستراتيجي جعل منها ميناء طبيعياً ممتازاً، مما ساهم في تطورها كأحد أهم مراكز الشحن والتجارة في البلاد. المناخ: توماسينا تتمتع بمناخ استوائي حار ورطب على مدار السنة. درجات الحرارة تتراوح بين 20 و 30 درجة مئوية، مع موسم أمطار يمتد من نوفمبر إلى أبريل، حيث تكون الأمطار غزيرة. التاريخ: تأسست توماسينا في القرن ال19 وكانت دائماً مركزاً تجارياً رئيسياً بفضل مينائها الطبيعي. خلال الاستعمار الفرنسي، شهدت المدينة تطوراً كبيراً
وأصبحت بوابة رئيسية للتجارة بين مدغشقر والعالم الخارجي. السكان: يبلغ عدد سكان توماسينا حوالي 300 ألف نسمة. السكان في المدينة متنوعون، حيث يوجد مزيج من الأعراق والثقافات. اللغة الملجشية هي اللغة الرئيسية، ولكن اللغة الفرنسية تستخدم على نطاق واسع أيضاً. الاقتصاد: يعتمد اقتصاد توماسينا بشكل كبير على نشاطات الميناء. تصدير المنتجات الزراعية مثل البن والفانيليا والقرنفل والليتشي يعتبر من الأنشطة الاقتصادية الرئيسية. بالإضافة إلى ذلك، تلعب السياحة دوراً متزايداً في اقتصاد المدينة بفضل شواطئها الجميلة ومعالمها السياحية. المعالم الرئيسية: ميناء توماسينا يعد الميناء الرئيسي في مدغشقر، وهو مركز تجاري حيوي يربط البلاد بالعالم الخارجي. حديقة إيفولوينا، حديقة حيوانات ونباتات، تعتبر موطناً لمجموعة متنوعة من النباتات والحيوانات المحلية. الشواطئ: توفر شواطئ توماسينا الجميلة فرصاً رائعة للاستجمام والأنشطة المائية. المدينة القديمة: تحتفظ المدينة القديمة بطابعها التاريخي مع مبان تعود إلى الحقبة الاستعمارية. الثقافة والتراث: الثقافة في توماسينا تعكس التنوع العرقي والثقافي للمدينة. الفنون التقليدية مثل الموسيقى والرقص لها حضور قوي في الحياة اليومية. تقام الاحتفالات والمهرجانات المحلية التي تعبر عن التراث الثقافي الفريد للسكان. البنية التحتية: البنية التحتية في توماسينا جيدة نسبياً مقارنة ببعض المناطق الأخرى في مدغشقر. المدينة تحتوي على شبكة طرق جيدة ومستشفى رئيسي وعدد من المدارس والمؤسسات التعليمية. التحديات: تواجه توماسينا عدة تحديات تشمل التلوث البيئي، نقص البنية التحتية في بعض المناطق، وتأثيرات التغير المناخي مثل ارتفاع مستوى سطح البحر. كما تواجه المدينة تحديات اقتصادية مثل البطالة والفقر. ماجونجا، والمعروفة أيضاً بماهاجانجا، هي واحدة من أبرز المدن الساحلية في مدغشقر. تقع على الساحل الشمالي الغربي للجزيرة، وتعد ميناءً هاماً ومركزاً اقتصادياً حيوياً بفضل موقعها الاستراتيجي على قناة موزمبيق. الموقع والجغرافيا: تقع ماجونجا عند مصب نهر بتزيبوك على الساحل الشمالي الغربي لمدغشقر، على ضفاف قناة موزمبيق. موقعها الساحلي يجعلها نقطة محورية للتجارة البحرية والسياحة، حيث توفر إطلالات خلابة على البحر والمناطق الطبيعية المحيطة. المناخ: تتمتع ماجونجا بمناخ مداري حار ورطب، مع درجة حرارة تتراوح بين 24 و 32 درجة مئوية. موسم الأمطار يمتد من نوفمبر إلى أبريل، حيث تكون الأمطار غزيرة، بينما يمتد الموسم الجاف من مايو إلى أكتوبر. التاريخ: ماجونجا تحمل تاريخاً طويلاً كواحدة من أقدم المدن التجارية في مدغشقر. كانت المدينة مركزاً تجارياً نشطاً يتعامل مع التجار العرب، الهنود والأوروبيين منذ قرون. خلال فترة الاستعمار الفرنسي، أصبحت ماجونجا ميناءً رئيسياً ومركزاً إدارياً هاماً. السكان: يبلغ عدد سكان ماجونجا حوالي 250 ألف نسمة. المدينة تضم مزيجاً متنوعاً من الأعراق والثقافات، مما ينعكس في تنوع اللغة والثقافة. اللغة الملجاشية هي اللغة الرئيسية، إلى جانب استخدام الفرنسية بشكل واسع. الاقتصاد: يعتمد اقتصاد ماجونجا على التجارة، الصيد والسياحة. ميناء ماجونجا يلعب دوراً حيوياً في تصدير المنتجات الزراعية والسلع الأخرى. السياحة أيضاً تزدهر بفضل الشواطئ الجميلة والمواقع الطبيعية الرائعة. بالإضافة إلى ذلك، يعتبر صيد الأسماك والزراعة من الأنشطة الاقتصادية الرئيسية. المعالم الرئيسية: منتزه أنكارفانتسيكا الوطني، محمية طبيعية توفر موطناً لمجموعة متنوعة من النباتات والحيوانات الفريدة. الشواطئ: تتميز ماجونجا بشواطئها الرملية البيضاء ومياهها الفيروزية، مما يجعلها وجهة مثالية للسياح. الميناء القديم يعكس تاريخ المدينة التجاري ويظل نقطة جذب للسياح. بازار ماجونجا سوق محلي نابض بالحياة، حيث يمكن شراء المنتجات المحلية والحرف اليدوية. الثقافة والتراث: الثقافة في ماجونجا غنية ومتنوعة، تجمع بين التأثيرات الأفريقية، الآسيوية والأوروبية. الفنون التقليدية مثل الموسيقى والرقص تعتبر جزءاً أساسياً من الحياة الثقافية. تحتفل المدينة بالعديد من المهرجانات المحلية التي تعبر عن التراث الثقافي للسكان. البنية التحتية: البنية التحتية في ماجونجا متطورة نسبياً، مع وجود شبكة جيدة من الطرق والمرافق العامة.
تحتوي المدينة على عدد من المدارس، المستشفيات والفنادق، مما يعزز من جاذبيتها كسياحية وكمركز تجاري. التحديات: تواجه ماغونغا تحديات تشمل التلوث البيئي، نقص البنية التحتية في بعض المناطق، وتأثيرات التغير المناخي مثل ارتفاع مستوى سطح البحر. كما تعاني المدينة من مشاكل اقتصادية مثل البطالة والفقر. فورت دوفن. الموقع والجغرافيا. تقع فورت دوفن المعروفة أيضاً بتوليارا على الساحل الجنوبي الشرقي لمدغشقر، مطلة على المحيط الهندي. المدينة محاطة بخلجان ساحلية جميلة وشواطئ رملية، مما يجعلها وجهة سياحية شهيرة. تبلغ مساحة المدينة حوالي 4500 كيلومتر مربع. المناخ: تتمتع فورت دوفين بمناخ استوائي معتدل، مع درجات حرارة تتراوح بين 20 و 30 درجة مئوية. موسم الأمطار يمتد من نوفمبر إلى أبريل، حيث تكون الأمطار غزيرة والعواصف الرعدية شائعة. يمتد الموسم الجاف من مايو إلى أكتوبر، حيث تكون الأجواء أكثر اعتدالاً وجفافاً. التاريخ: تأسست فورت دوفين كحصن فرنسي في القرن السابع عشر، وكانت واحدة من أولى المستوطنات الأوروبية في مدغشقر. المدينة لها تاريخ طويل ومعقد يتضمن التجارة والنزاعات الاستعمارية. خلال فترة الاستعمار الفرنسي، كانت فورت دوفين مركزاً إدارياً وتجارياً هاماً. بعد استقلال مدغشقر في عام 1960، استمرت المدينة في التطور كمركز سياحي واقتصادي. السكان: يبلغ عدد سكان فورت دوفين حوالي 40,000 نسمة. السكان هم في الغالب من الأنتاندروي، إلى جانب جماعات عرقية أخرى. اللغة المالاجاشية هي اللغة الرئيسية، بالإضافة إلى استخدام الفرنسية بشكل واسع. الاقتصاد: يعتمد اقتصاد فورت دوفين على السياحة، الصيد والزراعة. المدينة تشتهر بشواطئها الجميلة ومواقع الغوص الممتازة، مما يجذب السياح من مختلف أنحاء العالم. صيد الأسماك والزراعة، بما في ذلك زراعة المحاصيل مثل الموز والذرة، تساهم أيضاً بشكل كبير في الاقتصاد المحلي. كما تعتبر ميناء هاماً لتصدير السلع. المعالم الرئيسية: منتزه أندهلاهل الوطني، محمية طبيعية تحتوي على تنوع بيولوجي غني، بما في ذلك العديد من الأنواع النباتية والحيوانية الفريدة. شواطئ لوباوا، شواطئ رملية بيضاء مثالية للسباحة. الاسترخاء والرياضات المائية: قصر إلياندرا، موقع تاريخي يروي قصة الاستعمار الفرنسي في مدغشقر. بازار توليارا، سوق محلي يعرض المنتجات الزراعية والحرف اليدوية المحلية. الثقافة والتراث: الثقافة في فورت دوفين تعكس تنوع التراث المالاجاشي والتأثيرات الفرنسية. الفنون التقليدية مثل الموسيقى والرقص تلعب دورا كبيرا في الحياة اليومية. تقام العديد من المهرجانات المحلية التي تحتفل بالتراث الثقافي والتقاليد. البنية التحتية: البنية التحتية في فورت دوفين تشمل شبكة طرق جيدة ومرافق سياحية مثل الفنادق والمطاعم. الميناء يلعب دورا حيويا في التجارة المحلية والدولية. توجد العديد من المدارس والمرافق الصحية التي تخدم السكان المحليين والزوار. التحديات: تواجه فورت دوفين تحديات تشمل التغير المناخي وارتفاع مستوى سطح البحر، والذي يهدد المناطق الساحلية. هناك أيضا حاجة إلى تحسين البنية التحتية وتوفير فرص اقتصادية أكبر لسكان المدينة. المشاكل البيئية مثل التلوث وإزالة الغابات تؤثر أيضا على المنطقة. بينما تنسحب آخر أشعة الشمس خلف الأفق، تاركة السماء متوشحة بألوان الشفق الدافئة، نختم رحلتنا الساحرة في قلب مدغشقر. لقد كانت رحلة مليئة بالمغامرات والاكتشافات، حيث اختبرنا جمال الطبيعة البكر وثراء الثقافة العريقة لهذا المكان الفريد. شاهدنا كيف تتناغم الحياة البرية المدهشة مع التقاليد الإنسانية القديمة، وكيف يواجه سكان الجزيرة التحديات بروح مليئة بالعزم والإبداع. تعلمنا أن مدغشقر ليست مجرد جزيرة، بل هي عالم من العجائب الطبيعية وموطن لقصص لا تنسى من التراث الإنساني. نغادر هذه الجزيرة اليوم محملين بذكريات لا تنسى وإلهام يدعونا للحفاظ على هذا الكنز الطبيعي والثقافي للأجيال القادمة. دعونا نأخذ معنا تلك الروح الإيجابية التي اكتسبناها هنا، ونعمل معا لحماية جمال كوكبنا والحفاظ على تنوعه. حتى نلتقي في مغامرة أخرى. تظل مدغشقر شاهدة على أن في قلب المحيط الهندي هناك قطعة من الجنة تنبض بالحياة.
تروي لنا حكاياتها الفريدة وتدعونا للعودة إليها مراراً وتكراراً. شكراً لانضمامكم إلينا في هذه الرحلة، ولا تنسوا الاشتراك وكتابة تعليقاتكم. إلى اللقاء.